ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس باش ديما يوصلك الجديد. دونك الجزء الثاني خاص بلا ديفيرسيتي دي زيتر فيفون دون لي ميليو ناتيريل، يعني الوسط الطبيعي كيكونوا فيه واحد العدد كبير ديال الكائنات. واش الغابه ساكنين فيها غير القروده؟ لا، بيان سيغ الغابه فيها القروده والسبوعه والغزلان وبزاف ديال الحيوانات وبزاف ديال الحشرات وبزاف ديال النباتات. واش فيها غير الشجر؟ فيها الشجر والربيع اكسترا، فيها بزاف ديال الانواع. يعني الغابه تري ديفيرسيفي. غنشوفوا هنا مثلا، هنا الا شفتوا في هذه الصوره هذه، هذه البلاصه هذه ولا هذه الغابه هذه، كاين هذا الغناغ، كاين هذا الايل، كاين لي زوازو، كاين لي زانسيك، كاين بزاف ديال الكائنات حيه، وكذلك كاين بزاف ديال الانواع ديال النباتات. اذا اش غنقولوا على هذا الوسط؟ غنقولوا عليه انه تري ديفيرسيفي ولا متنوع. الكائنات اللي عايشين فيه متنوعه. كذلك في هذا لولاك هذه اشنو فيها لي بواسون، لي زالغ، لي كريستاسي، غرونوي اكسترا. فيها بزاف ديال الانواع ديال الحيوانات وبزاف ديال الانواع ديال النباتات. فهمنا؟ اذا دون لي ميليو ناتوريل il y a une très grande diversité des êtres vivants aussi bien les animaux que pour les végétaux. يعني في الاوساط الطبيعيه كاين واحد التنوع كبير ديال الكائنات الحيه، الحيوانات والنباتات. لا كابتور يعني باش نصيدو دي زيتر فيفون دون زان ميليو ناتوريل بوسوفي باغ بليزيور ميثود. باش نصيدو هاد الحيوانات اللي عايشين في هاد الوسط ممكن نستعملو بزاف ديال التقنيات والطرق، بحال لاسبيراتور غندير لكم الصوره ديالو هنا. فهمنا؟ بحال لاباغاي دو بيغليز غنشوفوه من بعد. لي بيج هما الفخاخ. قبل ما نشوفوا لاباغاي دو بيغليز، هاد الصوره هادي كذلك كتبين لنا او نيفو ديال لوسيون كاين واحد التنوع كبير، ان تري غروند ديفيرسيتي. شوف كل كائن كاين بزاف ديال الانواع ديال الكائنات وكذلك لي زالغ. اذا لاباغاي دو بيغليز تو سامبلومون شنو هو لاباغاي دو بيغليز؟ هو جهاز ديال واحد السيد سميتو بيرليز. كون مثلا لقاه دا محمد غنسميوه جهاز دا محمد. هاد الجهاز قدو واحد السيد سميتو بيرليز، سميناه جهاز ديال بيرليز. مزيان، هاد السميه تهنينا منها. جهاز بيرليز ببساطه اي واحد منكم ممكن يقدو. يعني مناش غتقدو اتز واحد المحقن اللي هو لونطونوار. هذاك باش كيعمر جدك الزيت ولا مول جافيل، فاش يدير لك جافيل في القرعه باش ما يتكبليه في الارض، كيتسمى لونطونوار. هاد لونطونوار هذا كنديرو فوقو واحد الشبكه ولا واحد الغربال طامي. فهمنا؟ هاد الغربال هذا كنديرو فيه لا ليتيير هي الجزء العلوي ديال التراب. كنمشيو تحت شي شجره وكنجمعوا داك التراب وكنديروه في هاد فوق داك الغربال. علاش؟ هاد التراب هادي كتعيش فيه كائنات حيه صغيره ما كنشوفوهاش. باش نشدوهم كنجمعوا كاع داك التراب وكنحطوه هنا وكنديروا واحد البوله. هاد البوله اش كدير؟ كتطلق الحراره. هاد الحراره اللي كتطلق كتسخن هاد التربه. فاش كتسخن هاد التربه كتنشف ودوك الحيوانات كيبداو يهبطوا حتى تلقاو ثقوب ديال الغربال. اوب فين كيطيحوا في واحد الغراف اللي كيكون فيه الكول، غيسيبيون كيكون فيه الكول. فهمنا؟ يعني كنجمعوا به دوك الكائنات ببساطه. الا بيتي تقادو تجيب شي محقن والغربال ديال ماماك باش كتغرب الدقيق فاش كتبي تعجن، ودير فوقو شي بوله ودير شي قرعه لتحت ودير فيها الكول ومشي تحت شي شجره وجمع داك التراب اللي تحتها. ديك التراب الفوقانيه كتسمى لا ليتيير اللي فيها داك الزبل ديال الاوراق ديال الشجره اكسترا. تما كيعيشوا حشرات صغار غنشوفوهم. فهمنا؟ وشعل عليهم ديك البوله وغتشد دوك الحشرات ببساطه. الا ما بغيتيش دير هاد التقنيه ديال بيرليز غتمشي يا سيدي تبدا تصيدهم بيديك. وإلا شديتي شي حاجه جي عندي باش ما يمكنش تشد شي حاجه، تشد شي حاجه قليله حيت كاين شي وحدين ما تقدرش تشوفهم كاع بعينيك. اذا لا ميم شوز هنا. اشنو كيدير ليا لي كليغمون؟ الى chaleur de la lampe provoque la fuite de la microfond du sol et finit par tomber dans l'alcool. يعني هاد البوله هادي، ديك البوله ديال 4 دراهم الحمراء ماشي هذيك الايكونومي، ذات الضوء الاحمر التي تطلق الحراره. كتطلق الحراره كتسخن لنا التربه. يعني لي كليغمون والحراره ديال البوله تؤدي الى هروب الكائنات الدقيقه التي تعيش في التربه والتي تنتهي بسقوطها في هذه القرعه التي تحتوي على
الالكول، ماشي القرعه، حنا غير قلنا القرعه باش تفهموا مزيان. قرعه المهم داك الغيسيب مزيان. لا ميم شوز هنا غنقرا لكم هذه بالزربه وغندوزو. لو بيغليز est un appareil fourni d'un entonnoir. l'entonnoir قلنا هو داك المحقن dans lequel on dépose un échantillon de sol. فوقو كنحط داك لا ليتيير ديك لا couche superficielle ديال لا terre. il est surmonté par une lampe et sous vide dans un récipient. فوقو كاينه واحد البوله او لتحت ديالو كاين واحد الغيسيبيون فيه الالكول. sous l'effet de la chaleur dégagée par la lampe يعني تحت تأثير الحرارة التي يصدرها هذا المصباح. نهضر باللغة العربية مزيان. et de la diminution de l'humidité de l'échantillon يعني هذا l'échantillon هذا كما كتعرفوا ان داك التربة كتكون شوية فيها الماء يعني فازقة، هاد الحرارة كتأدي لأنها تولي ناشفة. فهمنا؟ diminution de la fond continue dans le sol qui fuite également à la lumière. يعني دوك الكائنات اللي كاينين هنا واللي ما كتحملش الضوء اش كدير؟ سو دي بلاس فيغ لو با، كتبدا تهبط حتى توصل دوك الثقوب ديال داك الطامي وكطيح. ها هو فيغ لو با دو لونتونوار il finit par tomber dans le récipient de récolte. كطيح هنا في هاد الغراف اللي كنجمعوا فيه. ce dernier contient de l'alcool ce qui fixe les animaux. فيه الالكول اللي كيحافظ لينا على دوك الكائنات. il suffit d'utiliser la loupe et le microscope pour observer le microphone. يعني كنستعملوا الميكروسكوب ولا المكبر الزوجي ولا المكبر باش نشوفوا هاد الكائنات. الا قال لك في الفرض كي لوتيليتي دو لاباري دو بيغليز غتقول ليه لاباري دو بيغليز بيرمي دو ريكولتي فاسيلمون لي بتيت انيمو دو سول. يمكننا من صيد وجمع الكائنات الدقيقة التي تعيش في التربة بشكل بسيط وسهل. اذا كيفاش كنشوفوا هادو؟ كنشوفوهم بهذا كتسمى لا لوب بينوكيلير، ماشي مجهر ماشي ميكروسكوب، ولكن دايره بحال ديك المكبره غير هي كتكبر اكثر منها. تفهمنا؟ بي يعني عندها جوج ديال البلايص فاش كنشوفوا بينوكيلير مزدوج، مكبر المزدوج ولا المكبر الزوجي. il suffit d'utiliser la loupe binoculaire pour observer la microphone ou le microscope pour observer les micro-organismes. ميكروفون كيكونوا لاطاي ديالهم صغر من 0.2 مليمتر. اذا الا شفنا هاد الاطفال هادو كيشوفوا هادو اشنو غيشوفوا؟ الا طلوا غيشوفوا هاد الصوره هادي. هاد الصوره هادي فيها بزاف ديال الكائنات. الا شفتوا كاين بليزيور تيب دي زانيمو. فهمنا؟ هادي الميكروفون. شفتوا هاد ام الاربعه والاربعون، هذا العقرب الكذيب سودو سكوربيون. كاين كذلك بزاف ديال الحشرات. فهمنا؟ بزاف ديال لي زانسيكت مختلفه ومتنوعه، وكاين كذلك العناكب لي زاريني اكسيتيرا. مزيان هكا غنشوفوهم. اذا ممكن نلقاو كذلك هادو لي زارينيي، نلقاو هادي، نلقاو لي فورمي، لي زابي اكسيتيرا. تفهمنا؟ اذا ندوزو. اذا كخلاصه ديال هادشي اللي شفنا كلشي، لي ميليون ناتوريل سون كاركتيريزي او بيان كونستيتيي با لو فيفون. لو فيفون ممكن نقسموه لثلاثه. لا فلور راه شفناها، لا فون اللي هي لا فلور هي النباتات، لا فون هي الحيوانات، او ميكروفون هي الكائنات التي يتراوح قدها يعني صغر من 0.2 مليمتر. نون فيفون اللي هو لو ليغ اي لو سول كذلك لي غوش. هنا من بعد ما شفنا ان الكائنات الحيه اللي كتوجد في واحد الوسط طبيعي جد متنوعه، دابا السؤال اللي غنطرح عليكم، واش مثلا في الغابه دوك الكائنات الكثيره الانواع اللي كتعيش فيها واش كتعيش في واحد البلاصه في الغابه؟ بيان سيغ نو، كل واحد عنده بلاصتو. غنعطيكم مثال في داركم مثلا، واش انت وباك وامك وخوك كلكم كعزيز عليكم نفس البلاصه في الدار؟ بيان سيغ نو، كل واحد عنده واحد القنيات اللي كيكون عزيز عليه وكيرتاح فيه. فهمنا؟ حيت فيه الشروط والظروف المواتيه ديال الجلوس في هدوء، ولا عزيز عليه التلفازه، ولا كاين شي حاجه كتعجبو تما، يعني كاين الظروف المواتيه. اذا ريبارتيسيون دي زانيمو اي دي فيجيتو دون زان ميليون ناتوريل، يعني التوزيع ديال الحيوانات والنباتات في وسط طبيعي. كما كتشوفوا هنا في هذه الغابه هذه ولا في هذه البلاصه هذه، كاين مثلا الكوكسينيل كتعيش في هذه لا بريغي في الحقول، لافاش كتعيش هنا. واش نلقاو مثلا البقره عايشه فوق الجبل؟ مستحيل، ما يمكنش. البومه مثلا عايشه هنا حدا الماء؟ ما يمكنش. كل واحد
عنده واحد البلاصه ديالو، مثلا قنديل البحر غادي كيتمشى فوق الارض ما يمكنش. اذا كل كائن حي عنده واحد البلاصه عزيزه عليه وممكن يعيش فيها. يعني répartition des animaux et des végétaux. La répartition des animaux et des végétaux dans les milieux naturels dépend de plusieurs facteurs. يعني التوزيع ديال الحيوانات والنباتات في وسط طبيعي تتعلق بعدة عوامل. من بين هذه العوامل كاين العلو، l'altitude هو العلو على مستوى البحر. مستوى البحر هو هذا كنقولوا ان زيرو. قد ما طلعنا هنا شنو كيطرا؟ مثلا الا ساكن هنا كتقول انا ساكن في 2 متر فوق مستوى البحر، يعني قد ما طلعنا l'altitude par rapport au niveau de la mer augmente. فهمنا؟ هذا هو l'altitude. la profondeur هو العمق. كاين اللي عزيز عليه يعيش في البلايص الغامقين، كاين اللي عزيز عليه لا تمبيراتور، كاين اللي عزيز عليه البروديه يطلع فوق الجبال ولا يمشي حدا الماء، كاين اللي عزيز عليه متوسط. كذلك لا ليمينيزيتي، كاين اللي عزيز عليه البلايص اللي مشمشه البلايص اللي ما مشمشاش. لاليمونطاسيون كذلك التغذيه، هاد البقره كتعيش هنا حيت كاين هنا ما تاكل، ما يمكنش تمشي للجبل حيت ما فيه والو. ليميديتي كذلك الرطوبه اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. هاد الواد هذا شوفوا مزيان، في هاد الواد كلشي واد هذا، شوفوا هاد البلاصه في هاد الواد من هاد الحد هذا كتعيش هاد الحوته هادي، شوفوا الشكل ديالها مختلف على الحوته اللي كتعيش في هاد الواد هنا، مختلف على الحوته اللي كتعيش هنا، مختلف على الحوته اللي كتعيش هنا. اذا هاد الحوت هادو سي سون دي زيتر فيفون ديفيرون، كل واحد كيعيش في واحد البلاصه اللي عجبه. فهمنا؟ هادو كيعيشوا هنا حيت الماء قليل ومجهد، حتى هادو مثلا كيعيشوا هنا حيت الماء غامق شويه ولا غارق شويه، هادو كيعيشوا هنا حيت الماء ما كيتمشاش بزاف، كل واحد فين كيعجبو. دونك لي زيتر فيفون نو سون با ريبارتي او هازار، لا تتوزع بشكل عشوائي. يعني ماشي غير جات هادي اختارت تعيش هنا، هادي جات اختارت تعيش هنا حيت اللون ديالها مثلا كيشبه الحجر، وكذلك انها كطعوم مزيان، ولا هادي عاشت هنا حيت غليظه ما تقدرش تمشى تدبز مع طيارات اكسيتيرا. كل واحد. والحراره هنا هادي عاشت هنا حيت الحراره 19، هادي عايشه هنا حيت الحراره 4، كل واحد واشنو كيعجبو. اذا répartie dépend des caractéristiques physiques du milieu. La température et l'humidité, chaque être vivant occupe finalement un milieu qui correspond à ses exigences. يعني كل واحد والبلاصه اللي عزيزه عليه باختصار. اذا الحصيله ديال هادشي كلشي، الكائنات الحيه لي زيتر فيفون نو سون با ريبارتي او هازار، الكائنات الحيه ليست موزعه بشكل عشوائي. l'appareil de Beerlitz permet de récolter facilement les petits animaux. الجهاز بيرليز يمكننا من جمع الكائنات الحيه بشكل سهل. la faune il y a l'ensemble des animaux, la flore il y a l'ensemble des végétaux, microfaune il y a l'ensemble des animaux les la taille ديالهم inférieure à 0,2 mm. مزيان. دابا غنشوفوا l'unité structurale de tous les êtres vivants. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس باش ديما يوصلك الجديد.